ابوي انا كبرت مو الاولي بعد ما اقدر. اي ابويا شبيك؟ ابويا ماتوا ثلاثة من قرابك ببغداد وانا ما اقدر، روح انت مكاني. تمام ابويا، هسه انا راح اروح مكانك. ها ابويا، هسه طلعت كأني شيخ. اي ابويا طلع الشيخ. من الشيخ؟ انت الشيخ. اني شيخ. يلا ابويا في مالا. اقول لك خويا، شلون مات المرحوم؟ هيك مات. يعني المرحوم ما يصير يموت هيك؟ يلا اخويا انا اروح، بس شنو سالفة الذيب عندكم؟ السلام عليكم، بقية بحياتكم. اخوي ايش بيك تتلفت؟ اخوي ادري المرحوم مطلوب، شو ولا واحد بالفاتحة بس انا وياك. ايش قلت؟ اقصد الله يرحمه. تعال اقول لك، تعال خو ما تطلب المرحوم. لا والله عمو ما طلبه. تشوف هاي الكراسي الفارغة؟ إيه. اريدك كل شوي تقعد على كرسي. يلا. صار. يلا روح. ايش بيك؟ شيخنا شدد من عندي، كل ساعة قاعد على كرسي من وراك. يا ما شغل لنا الصورة مال اخواني يوسف والذيب. امشي روح شغلهم، روح. اي ابويا اي. لا خالد روح ابيك، لا تجيب الذيب، بس خل اروح، خل اروح لين وين ما اروح ببغداد كل ذياب. ها ابويا شلونها بغداد والفواتح؟ ابويا شلونها بغداد؟ وين ما طبهم شغلين مال الذئب، طاب لهم ذيب ومقطعهم وتقطعهم زين شردت بروحان.